السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى متابعين في الدنيا، متابعين قناة ساجد دوت كوم. النهاردة حلقة جديدة وفيديو جديد. طريقة قص زينة رمضان بالمثلثات والمجسمات. معانا حلقات كتيرة بحاجات تقدري تستخدميها من البيت، تقدري تشتريها من بره، مش مكلفة، عشان تعملي بيها زينة رمضان، سواء هتشتغلي فيها تبيعيها أو تعمليها للبيت. وكمان معانا حلقات عن الفوانيس وحاجات كتيرة جدا جديدة. تابع معايا الفيديو، ومنسيش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد من قناة ساجد دوت كوم. يلا نتابع الفيديو. هنبتدي نعمل الزينة بتاعت رمضان المثلثات. احنا بنجيب قطعة 1.60 متر بنقصها نتنيها طبقة، وادي التانية، وادي تالت طبقة. 1.60 متر لما نعملها 3 طبقات هيطلع معانا المثلث 20 سنتي. كل مثلث معانا هيطلع 20 سنتي. هنبتدي نقصه زي ما انتم شايفين اهو. هنقطع حرف البرصل عشان ما يطلعش معانا في المثلثات، بس تسوي القماش كويس. زي ما انتم شايفين ادي طبقة 2 اهو، طبقتين اهو المجوز وطبقتين المفرد. وهنقطع حرف البرصل عشان ما يطلعش معانا في المثلثات اهو. وهنبتدي بقى نظبط القماش. طبعا احنا قطعناه من هنا عشان انا في تصوير الفيديو من قدام كنا قطعنا فعلا اول مثلث، فانا حبيت اوريكم ان احنا بنقطع ازاي. يعني خلفت القص وبعد كده هرجع للقص القديم اللي انا كنت بقصه. انا قصينا دي زي ما انتم شايفين مثلثات. هنبتدي نقص المثلث التاني. اللي هتعرف تظبط ايديها زي ما انتم شايفين في الفيديو، زي ما انتم شايفين كده. المثلثات لما بتتقص خلف خلاف اهو. وتبتدي بقى، طبعا المثلثات هتبقى مقفله معاكي زي ما انت شايفه، هتبتدي تفتحي فيها. ولو انت جبت المازوره وقصيتيها هتلاقي كل مثلث 20 سنتي زي ما قلنا اهو. لو انت بقى ايدك مش هتظبط معاكي هتروحي عامله ايه؟ هتعملي حركه كويسه جدا. هتجيبي القطعه اللي انت قصيتيها وتحطيها زي ما انت شايفه كده، وتبتدي تقصي من غير بقى لا بتاع ده، لا تتعبي نفسك ولا القماش يورب منك عشان دي اول مره تقصي. انا هنا بستخدم مقص صغير، مش بحب استخدم المقصات بتاعه الشغل بتاعتنا بتاعه الملايات، بحس ان ده سهل في ايدي شويه. وتبتدي بقى تفتحي زي ما انت شايفه المثلثات بتاعه رمضان اهي، زي ما انتم شايفين اهو. الكميه اللي انتم شايفينها دي الكميه اللي احنا عملناها من قطعه القماشه 1.60 متر. وزي ما انتم شايفين الزينه اهي اتقصت 1.60 متر، هيعمل لك الكميه دي كلها اهو. هنعمل لك شويه محترمين زي ما بيقولوا. الفيديو الجاي ان شاء الله هنبتدي نفرغ فيه زينه رمضان اللي هي المجسمات اهي. زي ما انتم شايفين اهو معايا انا فردت القماش بتاع المجسمات زي ما انتم شايفين اهو، وبالكاويه بتاعت اللحام. الكاويه دي بنستخدمها في تفريغ كل حاجه، مش القماش بس، انا بستخدمها في تفريغ القماش والستاير وحاجات كتيره جدا، نفعني في حاجات كتيره جدا. انا بعمل ليه كده؟ عشان لما هتيجي تقصيها بالمقص هتبقى مشرشره معاكي. يعني حتى غسله لو حبيتي تغسليها مثلا تخليها من رمضان لرمضان هتنسل معاكي. فطبعا احنا بنعملها بالكاويه، بتلسع حرف القماش زي ما انتم شايفين اهو. آه، طبعا الناس اللي دلوقتي هتقولي انت ما عملتيش ليه كده في المثلثات. عادي، ممكن تمسكي الطبقه اللي انت عملتيها وتلسعي حرفها معاكي فمش هتتنسل. وخلي بالك انت الشغل ده بيبقى شغل تقفيل نضيف، وبيتهيألي لو نزلتوا تحت مش هتلاقي حد عامل الشغل اللي هو التقفيل بالكاويه ده، ان انت تلسعي الحروف عشان ما تنسلش، مش موجود. فده لو ليكي في البيت هيبقى برضو حاجه كويسه، ولو ليكي ان انت هتشتغلي فيه هيبقى مش شغلك معروف بالايه، بالفينش بتاعه الكويس. انا طبعا هجري الفيديو معاكم عشان خاطر ايه، الوقت وكده، بس انا حبيت اوريكم بس المبادئ بتاعه القماش لما بنيجي نعمله بكوية اللحام.
نابوا بعد غيابه وبقاله زمان خلوه قولوا شهر بطوله غنوله أهلا رمضان رمضان جانا أهلا رمضان قولوا معانا رمضان جانا قولوا معانا رمضان جانا. بتغيب علينا وتهجرنا وقلوبنا معاك بتغيب علينا وتهجرنا وقلوبنا معاك وفي السنة مرة تزورنا وبنستناك وفي السنة مرة تزورنا وبنستناك من امتى واحنا بنحسب لك ونوضب لك ونرتب لك من امتى واحنا بنحسب